بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هنبتدي نراجع موضوع الكومباكت سيكشن والنون كومباكت سيكشن بالنسبة للفلانج لوكال باكلينج والويب لوكال باكلينج. على بركة الله. نفتكر الشكل اللي احنا كنا تطرقنا إليه، العلاقة بين اللامدا والام نومينال، وقلنا انه الشكل ده منقسم الى ثلاث اقسام. الجزء الاولاني اللي هو الكومباكت، لما يكون القطاع في الجزء الممسوك ماسكه كويسه، عنده خرسانه على سبيل المثال في ستاد، وبالتالي الفلانج ما بيتحركش، او لاترال بريسنج قوي جدا بحيث انه ان الفلانج ما يقدرش تعمل لها باكلينج، اللي احنا قلنا الشفه بتاعتها عامله زي الكانتليفر وبتطلع لغايه فوق. دي ريبريزنتد بالايكويشن اللي هي F21. F21 بتقول ان الام نومينال بتساوي الام بلاستيك، اللي هي بتساوي زد اكس في الاف ييلد، اللي هي الشرح اللي احنا خد الجزء اللي هو بتاعنا اللي حلينا فيه المساله بتاعه ازاي نقدر نحسب الزد اكس. يبقى ده الجزء الاولاني من اول هنا لغايه هنا. بس عشان توصل للمرحله دي لازم تبتدي تحسب لمدتك، وتكون اللمده الرينج بتاعها من 0 الى لمده بي. هنشوف المعامل بتاعها هتحسب ازاي. الجزء الثاني الايكويشن اللي هي اف 3 اف 2 2 او اف 3 2، مهم. الجزء ده واخد من اول الام بلاستيك لغايه 7 من 10 اف فيلد اس اكس. ليه بقى 7 من 10 ما خدش اف فيلد اس اكس؟ ليه؟ قال لك في حاجه اسمها ريزيدوال ستريسز. ريزيدوال ستريسز انه فرق اثناء عمليه التصنيع بتاع الاستراكشرال ستيل بتتولد اجهادات داخليه غير منتظمه، الدايركشنز بتاعتها مختلفه، فعشان يضمن ان القطاع بتاعه شغال فبيجنب جزء اللي هو 3 من 10 اف ييلد اس اكس على سبيل الريزيرف للستريسز بتاعته. وبالتالي الجزء ده هو خط مستقيم وصل بين الاثنين. المعادله بتاعت الايكويشن بيقول لك ان الام نومينال اللي انت عايز تحسبها لو اللامدا بتاعتك بين لامدا بي ولامدا ار بيساوي الام بلاستيك هنا ناقص الفرق اللي هو الميل في المسافه بين الاثنين، وده شيء واقعي. لو النقطه بتاعتك هنا على سبيل المثال، فان الاوردينت ده بيساوي القيمه الكليه اللي هي الام بي ناقص فرق الام بي من البوينت 7 اهو، بوينت 7 اف يلد اس اكس في لامدا بتاعتك ناقص لامدا على شمالك اللي هي لامدا بلاستيك على لامدا الفرق بين الاثنين اللي هي اللامدا ار بتاعت الفلانج ناقص اللامدا بلاستيك بتاع الفلانج. وهنا يبقى الكلام بتاعنا على اللامدا فلانج. ايه هي بقى الحاجات او المحددات بتاعه اللامدا بلاستيك؟ قال لك لامدا، اول حاجه اللامدا بتاعتنا زي ما اتفقنا سواء كانت للفلانج او للويب. للفلانج بي اف على 2 اللي هي حته الكانتليفر لغايه نص المسافه تقسيم التي فلانج، وفي حاله الويب هي اتش على التي ويب، قلنا اللي هو التوتال دي ناقص 2 تي فلانج. المحدد بتاع ده هو 38% جذر اي على اف يل. هتلاقي في بعض كتب والكتاب بتاع ليندبرج انه بيستعمل قيمه 65 على جذر اف يلد. طب ده جابها منين؟ خد 38% ضربها في الجذر التربيع 29 في 10 اس 6 وقسم على الجذر بتاع الاف يلد، بس الاف يلد مضروب في كي اس اي، فخد طير 1000 مع ال1000 اللي هي من 29 في 10 اس 6، فبقت كأن انت بتقول 38% جذر التربيعي ل 29000، وبالتالي هديك ابروكسيميتلي 65 على جذر اف فيلد بالكي اس اي. يعني ايه جذر اف فيلد بالكي اس اي؟ يعني مثلا لو كان الاف فيلد 36 كي اس اي، بما ان احنا قلنا 36 ضرب ال1000 وال1000 طارت مع 29 مليون، وبالتالي انا محتاج احسب بس قيمه الاف فيلد بالرقم بتاعها اللي هو 36 او 52 او 75، يبقى هيتحسب هنا. طيب عظيم.
طب بالنسبه للويب ده 3.76 جذر التربيعي للاي على اف فيلد، نفس القصه. هعتبر ان الاي 29000 تحت الجذر، اطلع واضربه في 3.76 هديني 640 على جذر اف فيلد. جميل. ده اللي هو الجزء ده. اللامدا بي اللي هي 65 على جذر اف فيلد في حاله الفلانج، والمقابل ليها في الكيرف المقابل ليها في حاله الويب هتساوي 640 على جذر اف فيلد. جميل. الجزء ده اللي هو لامدا ار في حاله الفلانج بتساوي 1 جذر اي على اف فيلد، يعني بتساوي 170 على جذر اف فيلد حيث اف فيلد الكي اس اي. وفي حاله الويب بتساوي 970 و17 جذر اف فيلد. ليه بقى الويب تقريبا ما بتشيكش عليه او معظمه سيف؟ لان انت لو قال لك في طريقه سريعه ان انت تقدر تحسب الجزء ده، انت لو قلت 640 جذر اف فيلد بيساوي اتش على تي ويب، ودخلته وربعت من هنا، هتلاقي ان اف فيلد تتجاوز بكتير جدا. لو خدت سيكشن للاتش ويب اي ارتفاع وتخانه وضربتهم في بعض وقسمت على ال 640 هتبص تلاقي ان قيمه الاف فيلد هتبقى زياده جدا، وبالتالي الاتش ويب والتي ويب مش هيمثل اللامدا بتاعته، مش هتمثل مشكله بالنسبه للباكلينج. والعنصر ده اللي هو 970 على جذر اف فيلد زي ما حضراتكم شايفين. طيب احنا دلوقتي عايزين نشوف مثال، او نشوف الاول التيبل الاشكال اللي هي في الاي اي اس سي بالسكشن بي 41 بتدي لك التيبل ايه علاقات الويتس على الثيكنس. ففي حاله الاي بيم والسي والتي فان الفلانج بتاعه بيقول لك حته البي على التي، وهنا البي على التي والبي على التي. طيب الجزء الثاني اللي هو الفلانج with doubly and singly symmetrical shaped built up section. built up section يعني دي بليت وده بليت وده بليت. وامتى يكون دبلي؟ لما يكون ده متماثل مع الاكس والواي. طب امتى يكون سنجلي سيمتريك؟ لما يكون الفلانج دي اكبر من اللي تحت. مظبوط. فيبقى في الحاله دي مش هيبقى دبلي، هيبقى سنجلي. وفي اشكال تانية زي الليج اوف سنجل انجل، ازاي بيحسب البي من طرف للطرف والتي، ودي القيم بتاعت لامدا في حاله البلاستيك كومباكت على نان كومباكت، واللامدا ار في حاله النان كومباكت على السلندر اللي هي اللامدا ار. احنا دلوقتي بنتعامل مع 38 جذر اي على اف فيلد والواحد جذر اي على فيلد اللي هو الجزء بتاع الدبليو سيكشن. الاشكال الثانيه ادي شكل زي ده، ويبس اوف سنجلي سيمتريكال اي شيب، ادي السنجلي الفلانج الفوقانيه اصغر من الفلانج الثانيه، يبقى التماثل بالنسبه لمحور اكس مفيش تماثل، لكن التماثل بالنسبه للواي على شمال الواي ويمين الواي متماثلين اهو. ادي الكيس الثانيه ان هي الفلانج اللي فوق اكبر من الفلانج اللي تحت، وادي الجزء اللي هو الخاص بالبي على التي في حاله فلانج اوف ريكتانجولار اتش اس اس هولو ستراكشرز سيكشنز. وهنا الراوند اتش اس اس ازاي بيقدر يحسب ايه اللامدا بي واللامدا ار. شوف الجدول اللي بعديه. الجدول اللي بعديه بيتكلم عن الويب ازاي بيقدر يحسب الاتش بتاعت الويب اهو. يبقى الويب اوف دبلي سيمتريكال اوف اي شيب سيكشن، يبقى اتش على تي دبليو بيساوي 3.76 جذر اي على فيلد اللي احنا حولناها للمقابل بتاعها، و5.7 جذر اي على فيلد، وباقي الاشكال الاخرى. وده تحت كاتيجوري اسمه ستيفند اليمنتس من اول هنا لغايه هنا. نستكمل المره الجايه ان شاء الله، هنبتدي نحسب مساله نيوميريكال اكزامبل ازاي نقدر نحسب اللامدا بي واللامدا ار
ونشوف القطع بتاعنا هيحصل له باكلينج، لوكال باكلينج بالنسبه للفلانج ولا بالنسبه للويب. اشكركم والسلام عليكم ورحمه الله.